جو ها هنبدا في الباك هاند يا بودي باك هاند برضه مضرب هيبقى فوق وعيني برافو اه عيني على الكوره اه مش عايز برضه مرجع عايز المضرب على قدام برافو ها يلا عيني على الكوره اهو بص الكوره كده ماشيه ها برافو ها اللي بعده دايما عيني على الكوره رجلي اليمين بتبقى قدام ولا يهمك برافو ورا المره الجايه ابص للكوره بس عيني على الكوره دايما وانا بشوف عيني على الكوره برافو المضرب على قدام ها تملي مضربي على قدام برافو برافو اجي اللي بعده ها عيني على الكوره يا ميار بص للكوره برافو ولا يهمك المره الجايه بص لكورتي ها مش عايز مرجع برافو الكوره على قدام هتطلع شكلها جميل ها اهو رجلي الثانيه دايما ها تشينج يور ليج ها رجلي اليمين تبقى قدام برافو ها دايما رجلي اليمين بتبقى قدام برافو يا هرة بص للكوره ولا يهمك الكوره اللي جايه هتضرب اكتر ها رجلي اليمين ها برافو بص الكوره رجلي الايد المضرب قدامي زي ما هو اوكي يلا يا ميار بص للكوره برافو يا ميار ها يلا عيني على الكوره رجلي اليمين يا ميار ابص للكوره مش عارف اعمل باك كويس دايما في الباك هاند ها المضرب في رجلي في سنتر ليج برافو ها عيني على الكوره برافو جميله قوي الكوره دي المضرب على قدام على قدام المضرب من فوق لتحت من فوق لتحت الباك هاند مضربي من فوق على تحت برافو دايما المضرب برافو على فوق برافو برافو على تحت برافو اللي بعده عيني على الكوره بشوط برافو ها اللي بعده ها دايما عيني على الكوره هبص الكوره واطلع ايدي ايوه ايوه الكوره دي جميله اللي بعده لا انا عايز المضرب فوق هنا يلا جميل ها بص الكوره هايله بص الكوره في ايدي برافو عيني على الكوره دايما ها المضرب جاي من فوق لتحت برافو الباك هاند العادي من تحت من تحت لفوق دي بقى العكس من فوق لتحت دايما عيني على الكوره انا بشوفها بص الكوره قفل فيدي قوي برافو اللي بعد ها دايما عيني على الكوره بص للكوره اهي برافو ها دايما كورتي في نص المضرب كورتي دايما في نص المضرب برافو عيني على الكوره ها واحده واحده بص الكورتي قفل فيدي قوي قوي برافو هايله ها اللي بعده بضربي فوق ها عيني على الكوره ها ليه ليه بص الكورتي كوره دايما اهو برافو ها